اليوم المكياج 6 ب1000. شوف لي الجمال وشوف لي الترتيب، عندنا عرس ونريد نروح. تمام، هذا المكياج مثل ما تشوفون كله 6 ب1000، انتهينا من يمه. اشكال خير من الله عندي، اي واحد يريد جملة يريد مفرد 6 ب1000، الدرزن 12 قطعه ب 2000 دينار، وما تحصلون هذا السعر بكل مكان غير بكوزمتك بيت الكحل. خليكم ويا على العين. هاي العناية مثل ما تشوفون اي قطعه سعرها 500 دينار. تمام، اي قطعه هنا سعرها 500 دينار، مقشرات، صابونه، scrub، ماسك وجه، مرطب الحجم الكبير، مثل ما تشوفون هذا كله القطعة 500، 2. شوفوا هذا المرطب سعره 500 دينار بخلاصه الالوفيرا، تاريخ ايش قد؟ 2025 على عناتهم. هذا مغذي بالعسل، الوجه يدبق. شوفوا له هذا الشكل الثاني، شوفوا له هذا الشكل الثالث، بالعافية عليكم. الصابونه الوكالة اللي سعرها 3000 نزل ب 500، العرض بس اليوم. اي شخص اليوم راح يجي ويتسوق ب 1000، ب 2000، ب 3000، وياخذ من هاي القطع ايش قد ما يريد هديه ويروح من المحل. العرض مالته بس اليوم وفقط داخل المحل. اي شخص يسوق ب 1000، ب 2000، ب 3000، بيش ما يريد، ياخذ من هدايا وببلاش، لا يحاسبن ولا شيء. بالنسبة لهذا المكياج، هذا المكياج ست قطع ب 1000 دينار. مثل ما قلنا لكم، هاي العناية منزلكم اياها القطعة ب 500 دينار، وشوفوها كلها ديفه ومرطب. هذا scrub الكوري، هذا مغذي مال بشره. شوفوا له هذا الديفه شقد expire؟ 2025 شهر الواحد. العرض مالته بس اليوم وتصفية وجاي نعزل المحل. بالمناسبة محضر لكم هدايا اليوم كلش قوي. شوفوا من الهدايا، شوف الهدايا. set نسائي، رجالي، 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 نسائي، نسائي. وهذا package كامل ايش بيه؟ بيه ساعة وبيه AirPod وبيه خمس سوارات وياها. تمام، السيولة مالتها وياها خمس قطع. هذا كله ال package تقدرون تاخذونه هديه. شو يسوون وياخذونه هديه؟ هذا اليوم ما يدينكم لا فلوس ولا شيء، اليوم عاجبنا نوزع لكم اياه. باقي اخر 20 قطعه راح نوزعها كلها هدايا، ما يدينكم لا تعليقات ولا شيء، مجرد انه بس تشارك المقطع وتحط like، كل شيء ما يريد منك، راح نختار من المشاركة. ولا نريد منكم جزاء ولا شكورا. شكرا لكم، حياكم الله، اهلا وسهلا، تفاعلوا.